الذئاب جايين يا قوتة، غادي نخليهم يدخلوا وسط القنطرة. وفاش تعطي النعمة الإشارة غادي نخليهم يطيروا مع الريح. الخطة واضحة. هيا. ولكن راه قردوش اللي مكلف بالديناميت، خايفة غير يتلف ويفجر راسو قبل منهم. وقردوش ركب غير السلك اللي لونه بحال الحريره، ما تغلطش. يا ربي السلامة. ها السلك الأحمر، ها السلك الأزرق. النية هي كل شيء. طاروا الذئاب، طاروا. والله حتى عطيناهم الرفيسة ديال البارود. الذهب ما كيبقاش. هذه خريطة ديال البحر. السفينة الغارقة في موكادور ياقوتة. وعسيلة، هذا الصندوق فيه غير الحلفاء والحجر. فين هو الذهب؟ طريق البحر طويلة باها، وكنز موكادور ما كيتسناش.